السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اول حاجة نصلوا ونسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. La vidéo تاعي تاع نهار اليوم جبتها لكم تتحدث عن الحصاله، ولا كيفاش ندير انا الحصالات في داري ولا لولادي ولا العائلة يعني كامل. انا اول حاجة نديرها هي نشري حصاله كذا ما هكا لولادي، كل واحد الحصاله تاعو، يكونوا مختلفين في الشكل ويخبوا فيهم، يعني تقريبا تلقاهم عندهم كيف كيف نفس المبلغ، لانه كي نعطوا لهم نمدوا لهم نفس المبلغ. يعني لما ديت للطفل 20 mille، طفله تاني تدي 20 mille، كيما هكا 100 mille هذيك تدي 100 mille. يعني هنايا الحصاله تاعي هذه راهي عندها تقريبا هكذاك واحد العام، يعني نديرها لهم قبل رمضان ولا هكاك تاع العام اللي فات، فتحتها لهم هذا العام. هنايا شوفوا، بسم الله، نبداو على بركة الله. هنايا حاولت اني نفتحها، بصح شوفوا البنات والله العظيم غير درت فيها حاله. شوفوا هنايا ما حبش تفتح لي، هبلتني هنا بس باش حاولت اني نفتحها معاكم، بصح صبت فيها دراهم الله يبارك. كنت شبعوا ضحك في البداية تاع الفيديو واش لقيت فيها، باش وليدي تتعمر بالخف واش داير لنا فيها. هنا فتحتها كما قلت لكم، حاولت بس باش نفتحها. اللي عندها هذيك العفسة اللي تفتح بها العلبة تاع الطماطم تكون احسن واحسن، هذيك راح تساعدك ما راح تعييك، بالخف تفتحيها. شوفوا هنا واش لقيت البنات، لقيت هذوك تاع الاطفال، هذوك الكارطه هذيك، شوف باش تعمر له بالخف، يعني داير فيها هذو الصوالح. هنايا بسم الله نبداو نفرغوا فيها. هنايا تقريبا هي تاع صرف، وشوفوا الخشيبات، يعني تلقاو العجب، ماشي غير دراهم ولا الدراري يخبوا العجب. هنا شوفوني فرغتها. هنا نبدا نحسب. الاول حاجة نبدا les billets وحدهم. هنا les billets ماشي بزاف، يعني بزاف الصرف فيها، غير زوج تاع 100 mille وحده 50 mille، هاد برك les billets، الاخرين كامل صرف. نبداو نحسبوا فيهم بسم الله. شوفوا انا كيفاش نحسب البنات، نحسب بال cinquante بال cent mille، عفوا، نحسب بال cent mille. هنا شوفوا يعني انجاز عظيم الله، يعني باش الطفل هكا ما يروحش ياكلهم لك في حاجة واحدة اخرى، ولا من الاحسن هكا تعلميه يعني يخبي، تعلميه يتكلك شغله. يجي قلت لكم يجي العطلة تاع الصيف بزاف، يعني تشري لهم بيهم صوالح يقعدوا في الدار، يعني vélo تشري لهم، تلمي تزيدي لهم عليها شوية وتشري لهم هذيك الحاجة باش يلهوا عليك. كم عارفين العطلة تاع الصيف يحبوا الدراري يلعبوا فيها، يخرجوا فيها، شغل يبدلوا الجو، parce que ماشي غير قرايه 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 قرايه، يعني فترة تاع قرايه وفترة تاع لعب، يعني الطفل عنده الحق باش يلعب. هنا نبداو نحسب بال cent mille كما قلت لكم، cent mille، كل cent mille نديرها وحدها هكذا. شوف كي تولوا تحسبوا فيهم، هذيك الالف راك صفرا، اللي حبت تشري تجي نبيعها. هنايا نبدا نحسب، قلت لكم cent mille cent mille cent mille، وتبعوا الفيديو حتى الاخير تشوفوا شحال لقى، يعني غير بالصرف هكا. وكاين فترات ما يحطش فيها، كاين فترات طويلة ما نحطوش فيها كامل، ما نحوسوش عليها. يعني هذه تاع وليدي، بعد نوريكم تاع بنتي مازال ما تفتحتش. اذا حبيتوا نفتحها لكم خلوها لي في التعليقات. شوفوا هنايا نبدا قلت لكم cent mille cent mille كامل. انا نبدا اول حاجة بال vingt mille، بال vingt mille نديرهم cent mille، ومن بعد نزيد 10,000 cent mille. كي يكملوا 10,000 كامل نروح لل cinq mille، وهكا وانا رايحة حتى نلحق لهذاك الصرف الرقيق كامل، هكا باش تسهل عليكم المهمة في الحساب. انا هاري cent mille، 200 mille، 300 mille، 400 mille، 500 mille، هذه غير صرف 500,000. انا في 500,000 غير صرف بلا هذوك les billets ملهيه، يعني رانا لاحقين 500 600 750، الله يبارك. هنايا 850. هنا كما راكم تشوفوا، انا اجمل حاجة كي نولي malgré الفيديو تاعي، بصح كي نولي نتفرج فيه كيما هكذا وهما يطموا فيها يجمعوا فيها هذوك الدراهم، ايه شحال نحب هذا les vidéos. انا اي وحده تحط الحصاله ندخل نتفرج لها الفيديو تاعها، نحب هذو الصوالح تاع الادخار، نحب هذو الصوالح كيفاش تجمعيهم، parce que تحبي تشري حاجة كيما دوكا جاي رمضان تلقاي بزاف ناس. كان دايرة حصاله، كاين اللي تحب تشري pétrin، كاين اللي زعما تحب تشري la vaisselle، كاين اللي حاب تشري صوالح ولا ماعن تاع رمضان، كاين اللي تحب تشري دخله لدارها جديدة وتحب تشري كامل زعما ادوات تاع الكوزينة complet. كل وحده واش دير الهدف تاعها تاع الحصاله. الهدف تاع الحصاله لازم يكون باين، يعني ديريها باش تشري مثال، باش تشري هاتف، ديريها باش تشري حاجة تاع ذهب، ديريها باش تشري électroménager، ديريها باش تشري. كاين اللي يديروا، كاين اللي الحمد لله لاباس عليهم يديروا حصالات باش يشروا سيارات، كاين اللي دير حصاله باش تشري روبو تاع 400، كاين اللي دير حصاله باش تشري زعما vélo ولا لعبه لوليده. كل وحده وكيفاش. كاين اللي ديرها باش تشري طم طم طم، باش تشري زعما عفسه. بصح كاين اللي عندهم زعما، ماشي كل وحده، كاين اللي تحط بالك 2 ملايين، 3 ملايين في النهار، تكون خدامه الله يبارك، ولا خدمة هذيك يخدم فيها وتدخل منها دراهم ما شاء الله. يعني كل واحد شعال، يعني كل واحد شعال يكون. كاين اللي تحط 1000 فراك، غدوه تحط 2000، كل وحده وحصاله وكيفاش. كاين الحصاله ديريها غير من المصروف تاع الدار، زعما اللي تشري الخبز. هنا شوفوا بقى لي هذا الرقيق، حسبتهم هنايا كامل، دوك نوريكم شحال طاحوا كامل. البنات والله غير شجعوا ولادكم، دخلهم ياكلوهم حلاوي. من الاحسن هكا ديري لهم هذا الصرف يخبوه وشجعيهم. قال العطلة تاع الصيف باش نشري لك vélo، العطلة تاع الصيف نشري لك ارجوحه. كل واحد واش يحب تشري له، يعني حفزيه ما ياكلهمش في السقايط، parce que هذوك صوالح الحلاوي هذوك والله العظيم راهم رايحين غير يمرضوه، مش رايحين يفيدوه. هنا نبداو نحسبوا، عندنا 100، 100، 200، 300، 400، 500، 600، 700، هذاك الصرف الكبير 800، 900، مليون مليون و62، ايه 1,062,000 طاح، 1,062,000، يعني فيها بركة 1,062,000. نزيد نعاود نجمعهم له انايا هذا الصرف، نعاود نديه للحانوت نرجعوا له كامل les billets ونعاود نخبيه له. فهمتوا كيفاش ندير كيما هكذا؟ يعني انا دروك خفت، علاش فتحتها؟ خفت انه les billets هذوك راني دايرتهم على الصيف يفسدوا، mais finalement شوفوا والله العظيم غير بقاو هكذاك ما فسدوش. بصح الحاجة المهمة والاهم، ما تحطوش تشيحه تاعكم في بلاصة تكون فيها l'humidité وتكونوا مخلطين الصرف مع les billets، parce que الدراهم تاع الكاغط مع الصرف رايحين يتهراو لك. وننصحكم دائما دائما تخبوا دراهم تاع les billets وحدهم وتاع الصرف وحدهم، واذا درتوهم مع بعض كيما انايا ما تحطوش في بلاصة فيها l'humidité، يعني évitez حطوها في بلاصة تكون زعما ما فيهاش humidité. بالكم تحطوا الحصاله في الكوزينه، parce que شو هذا كيماش نطيبوا في الكوزينة والبخار وهذاك رايح ياثر على هذوك الدراهم اللي يكونوا الداخل. ان شاء الله البنات الفيديو تاعي يكون عجبكم. اول حاجة ما تنساونيش حبيباتي بالدعاء و j'aime و like، ما تنسونيش ب abonner. اللي حبت قناتي وعجبها قناتي دير لي abonner. نقول لكم ان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحة والهنا، دمتم في رعاية الرحمن، والسلام عليكم.